صباح الخير المشاهدين ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحيحتكم لاباس؟ وليداتكم اموركم مزيانه؟ نطلب الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم تا خير يا ربي الحبيب. واليوم الحد جيت نشارك معكم واحد الغديوه بلديه وديال البرد، ونطلب الله تكون تعجبكم. جيت اخوتي ندير معكم واحد الرفيسه في هذا البرد، وهذا البرد هذا ما تتصلح الرفيسه والسكسو والحريره والشربات السخونين كاملين. عندي واحد القصيمه ديال الدجاج، كل واحد يدير داكشي اللي عنده واللي متوفر عنده. بسم الله. عندي خوتي هذه واحد 3 البصلات وواحد الراس ديال الثومه، واحد 3 قطعتهم والنص ديالهم خليتهم صحيحه، و3 البصلات. بسم الله. الرفيسه خوتي راه كل واحد الطريقة ديالو، المهم انا تنوريكم الطريقة وكل واحد الطريقة ديالو. عندي واحد المعلق ديال السكينجبير صغيرة، معلق ديال الخرقوم، الملح على حساب الذوق، معلق ديال راس الحانوت، ومعلق ديال الابزار. وعندي الزيت مخلط، كاس لاروب د الزيت. غنشعل عليها تشحر. خليها تشحر مزيان حتى تشحر مزيان. وعندي زليفه ديال العدس منقيه ومغسوله، وزليفه ديال الحلبة منقيه ومغسوله. كان اخوتي تيدير فيها مطيشه، انا ما كتعجبنيش الرفيسه ديال المطيشه. الا عندكم الربيع باقي صحيح تغسلوه شوية وتربطوه وديروه هنا. انا عندي مقطع وندير واحد شوية مقطع. واحد شوية بحال هكا، الا كان عندكم خضر ما احسن. غنسد على كلشي يتقلى وندير الماء يطيب باش نمرقها بالماء طايبين. وهذا عندي الطحين ديال القمح بالنخاله، الطحين الكامل. ها هو غندير واحد الحرشه، واللي ما عندي ما تياكلوش الدراري الحرشه، عندي عملنا في الصباح شوية ديال الرغايف وقطعنا ليهم شوية نديروه ليهم بالرغايف. ما تيبغيوش الرفيسه ديال الحرشه، عندي ولادي ما تيبغيوش الحرشه، غندير لهم التريد. الرغايف هو هذا مقطعين. بالنسبة للحرشه غندير لها غير الملح، ما غندير لها حتى شي حاجة. الطحين ديال الزرع ندير ليه غير الملح ونعجنو ونديرو الطيب. المهم انا غنتبع معكم ان شاء الله كلشي. بالنسبة خوتي للحرشه انا تندير فيها واحد شوية ديال الابزار، غير شوية، معالق صغيرة ما عامراش ديال الابزار. وغندير فيها شوية ديال الخرقوم بلدي مطحون حتى هو، نعمل شوية معالق صغيرة. هاد المعالق ديال العطريه عندي عا صغيرة، ماشي معلق ديال ماكله ديال دانون. غندير فيها شوية ديال القزبر حبوبه، واحد شوية غير شوية الحرشه باش تجي الحرشه ما تضركم ما تنفخكم ما حتى حاجة. شوية ديال الزعتر، الزعتر تسالى ليا خصني نشريه شوية، درتو صافي. وتنعجنها بشوية د الماء سخونين ولا الماء بارد كما كانت، المهم الحرشه عجنوها بالماء وصافي. وغندير فيها شوية د راس الحانوت نسيتو، واحد المعالق صغيرة. خلطوا هادشي اللي ناشف بحال هكا باش ما تجيكمش ديك شوية ديال العطريه تجي في بلاصة واحده. صافي، راه ما تنعلكوها ما والو. بسم الله، غنخوي عليها الماء. الحرشه ما تتجيش معلوكه، تتخلطوها في الراس الصبعان ديالكم. صافي خوتي، هذا هو العجين ديال الحرشه. صافي هو هذا. من بعد اخوتي ملي غسلت المقيله ديالي ونشفتها، غندير لها واحد شوية ديال الزيت بيضاء شويه، غندهنها مزيان باش ما تلصقش. غنرش عليها شوية ديال الطحين اللي عملت به الحرشه. غنشد الحرشه ديالي غنعمل بحال هكا ونرش عليها شوية ديال الطحين. صافي خوتي، ونطيحها بحال هكا. غتجيكم غليظة، مع هي تدق تتكون خصها تكون اسخن، خصها تكون غليظة. نرش لها الدريره باش ما تبقاش تقطع. بسم الله. من بعد اخوتي ملي تشحرت ليا الطنجره ديالي مزيان مزيان، تشحرت تدابت البصيله هكا كاملة، غنزيد الزليفه ديالي العدس وغنزيد الزليفه ديال الحلبة. وغنمرقها بالماء طايب. انا طيبت الماء حيت الحرشه تتبغي المرقه بزاف، والحرشه ديالي انا قرصتها ونحطها طيب. اخوتي راه كاين اللي تيدير مطيشه، انا ما تتعجبنيش الرفيسه بمطيشه. خوتي الحريشه طيبتها هي هذه، ها هي دغيا تطيب دغيا بالزربه، تنقض منها هادشي هذا دغيا بالزربه، حيد منها الطيب نجيبها هنايا كنبقى ندقها بهاد بحال هكا حتى كندقها كاملة، من بعد كنفركسها. من بعد اخوتي كنتبعها بحال هاد الشكل هذا اللي دقيتها، كنقطعها، هي كتشاد الوقت. المهم ساعدوا معاها، تنتبعها بحال هاد الشكل هذا، فتتها كامله. كتجي هاد الحرشه في هاد البرد هذا، ركيسه الحرشه كتجي زوينه. من بعد اخوتي ملي فرتتها بحال هاد الشكل هذا، هاي تفرتت، تقطعوها بحال هكا. هذه ديال الزرع راه تجيكم احسن من ديال السميده، تجي زوين. المريقه ديالي ها هي طابت. وهذه غنسخنها شويه في المقله، بغيت نديرها في الفران ولكن عندي الفران مشعول، عندي فيه الخبز، نسخنها شويه هنايا. من بعد اخوتي دابا المريقه ديالي هي هذه ديال الحرشه، غندير فيها زيت العود، زيت المرقه لولادي اللي ما تياكلوش الحرشه وزيت العود حيدتها. دابا تنهز الحرشه ديالي تنديرها في وسط الطنجره، بسم الله. خليوها تغلى شويه باش ديك المريقه تدخل فيها. الله يكون تيبان ليكم مع الشميشه باينه في الكوزينه. سلقت بيضات باش نزوق الكيسه ديالي. هذه ديال الرغيف غنديرها لولادي بوحديتهم حيت ما تياكلوش الحرشه، قلتها وعاودتها لكم. ما نتكلم. هادو هما جوج ماكلات باش بنادم تيجي معاد في جوج ماكلات هي هادي. ايوا ما عندنا ما نديرو، نصبروا مع الوليدات. القصيريه ديالهم هي هادي. وديالنا حنا هي دابا هي وجدات. بسم الله. ناكلو علاش قدينا واللي بقات. بقات سخنوها عاود غدا ان شاء الله. غير جربوا اخوتي هاد الرفيسه راه تتجي واعرة. الحليبه اللي بقات تنديرها من الفوق. نديرو هنا مزوقه بالبيضات. هذه غير رفيسه ديال الدار، ما فيها ضياف ما فيها والو. ونطلب الله اللي شهيتو يسمح لنا. وهادو هما القصيريات ديالي. نزيد فيها شوية ديال زيت العود من الفوق. القصيريات ديالي هما هادو. الرفيسه هي هذه واللي شهينا اخوتي. اسمح لي وعملوا لي هاد البصيمه، الله يخلي لكم صحيحتكم. انا تنوريكم ماكله بسيطة واقتصادية وسخونه ديال البرد.